سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. قال لك النهايات اخلاق، لكن للاسف المثل هذا عندنا احنا لا ينطبق على النهايات اللي عندنا، خصوصا نهايات السوسيالات اللي تحت مسمى مؤثرين ومؤثرات. chaque fois تطلق وحده تجي تنشر غسيلها الوسخ على قولة اللبنانيين. لكن هذه المرة انا في صف هذه ياسمين، parce que فضحته. au moins اي وحده يضحك عليها ولا يحب يبتزها ولا تكون عندها déjà نظرة عليه. تخيلوا يصور البنات ونسى رجال ويهددهم باش يديروا له واش يحب. وخير دليل سيليا مرت بن شنات، déjà من قبل دار لها هاد العفسة وكلش بالدليل، زعما فنان وكل شيء راح الفن في داك الشيء. هذا لازم له محاكمة، والمفروض اي وحده دار لها اي عفسه عيانه تشكي. علاش رانا عايشين في غابه؟ non، لازم تشكي به وكل شيء. اصلا لا علاقة له بالفن. اول حاجة rappeur، زعما الراب على الاقل يكون عنده كلمات هادفة، قلت لكم على الاقل تكون عنده كلمات هادفة. اما هذا الراب تاعو غير الفاظ سوقيه ونبيه ويحرض على شحال من حاجة عيانه. المهم نخليكم مع les audios تاع مرتو ياسمين، وحطت même les audios تاعو هو يبتز في البنات. عفسه ديدين فاتح faux profil مع اسم وليدك مهدي ميدو. كون جيت فايق ما تجيش تتبع تتهضر لي. شكون يعرف دارنا انا؟ شكون يعرف؟ déjà اختي انايا ما كاينش اللي يعرفها. اختي بنت فاميليا كاين y a pas. ولا انا خرجت عيانه وخرجت الناس يعرفوني parce que تبعت social كيما انت. وقفت معاك زعما نهار كنت تدي في راك عارف واش كاين، فهمت؟ وقفت معاك وحسبت لي راجل ورجعت لك كرامة تاعك وما خليتكش دقيقة، وكما يقول لك شغل مشيت معاك راجل على الرجال اللي خلاوك نهار خلاك ال complot تاعك الدب وصحابو. نفكرك ولا ما نفكركش؟ نهار خلاوك انا اللي كنت راجل عليهم، وقفت معاك وما كنتش عارفه ما درتها لكش في حياتك، فهمت؟ après la fin كنت تجي تقول لي نجي ندير لك في داركم. اروح مرحبا بك s'il te plaît، تعيش. الى حايب زعما دير، اروح انني نحلل فيك باش دير لي نشوفك انت واش تقدر دير. نتايا دير لي، انت دير لي ليا ولدارنا حاشاك ويحصل لك شرف تلحق يما واختي. انا كنت نبدا نقول لك عفسه، انا بابا 40 يوم مازال ما لحقهاش ترابو، مازال ما نشفش. تهدد فيا ça fait bien longtemps. انا ما دنيتش ليك، ما رانيش لاتيا بك، مانيش نحوس عليك، وماشي انت اللي نحوس عليك، parce que ما عندي aucun sentiment من جهتك، فهمت؟ لا كنت نولي معاك على جال ولادي، باش غدوه من غدوه ولادي ما يقولوش علاش ماما خلاتنا، d'accord؟ الحاجة الاولى، تشفى نهار كي جيت ليا الزوفري طلاب طلابه، كنت ما تعرف والو، كنت نشري لك لاكوس، نشري لك les survêtements باش تولي راجل، باش تولي تبان les hommes. راك شافي ولا ما راكش شافي؟ كنت تحسب انت كي تلبس هذيك ال survêt تولي راجل، بصح انت طحان تقعد طحان، فهمت؟ لي راجل راجل، فهمت؟ ولا داير في بالك خلاص ورجال. انا هي الراجل تاع الدار من الاخر، انا راجل ومن البكري راجل ونموت راجل. ولاك حاب تجي دير حاجة انا نقابلك وعطيني بالساطور هذا الوجي ونشوفوا انت واش دير. وما على بالك تخلع فينا، تخلع فينا، انت دير عفايس كبار، راني خايفة واسمك. فهمتي؟ انا بالفيديو عندي من الاخر. وكما يقول لك تبتز البنات الصغار، وانا اللي دائما نحلك مشاكلك ونسلك البنات منك. يا الطحان اللي ماشي راجل، روح روح دير شخصية روحك، الناس يشوفوا فيك niveau، بصح انت zéro. لو كان يعيشوا معاك دقيقة يهربوا. عندي les preuves عليك مرة. الاخر لازم نهضروا انا وياك، انا بالفيديو direct عندي. غير باتي لي numéro، بيني وبينك في مصلحتك ومصلحتي نهضروا.